بدال ما تسوون هيجي شعركم، سووا شعركم هيج. Hello hello، اليوم راح نسوي تسريحة حلوة خفيفة، احس كل البنات يحبون يسوونها، فللي ما يعرفون يسووها تعالوا اعلمكم عليها. اول شي نسويه نقسم شعرنا بالنص. Okay، ادري الناس لازم تستخدم مشط، بس انا الوحيدة لا استخدم اظافري. Okay، بعد ما قسمنا شعرنا طلع هذه الخصلة هيجي، تمام، خليها هنا، ونطلع هذني شسمهم؟ زلوف، زوالف، ما ادري ايش اسمها، بس انه يعني بدنا نطلعهم والقذله، تمام. بعدين شو نسوي؟ ناخذ من هنا هيجي هيجي نقسمهم. هذه قذلتي، ما عليكم بها، هي صغيرون. نقسمهم قسمين قسمين، هذول القسمين نودي هذا هنا، نرجع هذا هنا، نرجع شو نسوي؟ ناخذ من هنا، من هذا، من هنا هيجي نحط فوق هذا القسم، تمام، ونرجع لورا، نسوي يعني نزود، خليك زوادات. نجيب هذا نخلي هذا هذه، بس هذني لا يرحم خليتن، وهم نلفها هيجي. أنا الإنسانة الوحيدة اللي تظفر بهذه الطريقة. هذه هم هيجي راح أشلع وجهي يعني، ونلفها لورا هيجي، وناخذ هذه هم نحطها فوقها هيجي. بعد ما لفيتوهن تاخذون هذا اللي بقى هنا، هذا بعد ما داعي تلفوه، تجيبوه هيجي تقومون تضفروا عادي، ضفيرة عادية هيجي، تجيبوه هيجي تخلوها بالنص، تمام، دور تصفرون. وراها نرجع نجيب هذا هو دور هماتنا، ناخذ هاي هيجي نقسمها قسمين، نرجعها لورا هيجي، بعدين نبقى كل شوية ناخذ شوي، نجيب هذه الثالثة، الخصلة الثالثة، دور نضفر ضفيرة عادية، خليها بنصهم هاي الثالثة حتى شنو ما يفلتون. Okay، اي خربطة صارت منها هسه عندها، تمام. شوفوا، بعد ما خلصنا هيجي ننفش هاي، تصيرون كأنكم اسد هيجي. شوفوا، تخربوها، حرفيا تخربوها هيجي. شوفين شلون ترجعون تسوون هيجي، تنفشون، تبين الضفيرة راخية يكون. Okay، حسيت انه لا امي لبسي ولا امي هاي التسريحة هذول، ترى شوفون لكم هذا. طاير. Okay. بحبك طاير يا حلوة يا ام الضفاير وبحالي ما ادري.